يعد اتخاذ عملية الوشم أمراً محيراً، فعند فعل هذا الأمر غالباً ما يكون الرجوع عنه أمراً صعباً، لكن بعض المشاهير يحبون تسجيل أجمل لحظاتهم على أجسادهم لتبقى الذكرى، ولكن قد يحدث ما ليس في الحسبان ليتراجع البعض منهم لإزالة الوشم بسبب إنهاء علاقتهم. إليكم في حلقة اليوم من توب 10 مشاهير نجوم ينهون علاقتهم بإزالة وشومهم. قرر الممثل الإيرلندي كولين فاريل إزالة الوشوم بسبب تعرضه للإحراج ومنعه من ارتداء بعض الملابس، لذلك محى الوشوم من جسده وتخلص منها. كانت هايدي كلوم عارضة الأزياء ومقدمة البرامج الأمريكية من أصول ألمانية تضع وشماً على ذراعها باسم زوجها السابق سيل ونجمات ترمز لأطفالهم. وبعد الانفصال قررت كلوم إزالة اسم سيل من على ذراعها وترك فقط النجوم التي ترمز لأطفالها. حرصت الممثلة الأمريكية ميلاني جريفيث أثناء زواجها بالممثل الإسباني أنطونيو بانديرس على تخليد حبهم بوضع اسم أنطونيو وشماً على ذراعها، وبمجرد أن بدأوا إجراءات الطلاق حرصت جريفيث على محو أنطونيو بانديرس كوشم تماماً. الممثلة إيفا لينغوريا حرصت على تسجيل زواجها السابق من لاعب كرة السلة توني باركر بالعديد من الوشوم على جسدها، فكانت تضع وشماً على معصم يدها اليمنى يحمل تاريخ زواجها السابع من يوليو 2007 مكتوب بطريقة رومانسية، وبعد انفصالها حرصت لينغوريا على إزالة الوشم من يدها. أزالت الممثلة الأمريكية ميغان فوكس وشم ذراعها الذي كان يحمل صورة الممثلة الشهيرة الراحلة مارلين مونرو، وصرحت لبعض الصحف واللقاءات أنها أقدمت على هذا الأمر لأن الوشم كان مصدراً للطاقة السلبية بحياتها. كما قررت الفنانة الشابة هنا الزاهد إزالة الوشم من بعض المناطق في جسمها، وتمت إزالتها بمشاركة جمهورها من خلال تصويرها أولى جلسات الليزر لإزالة الوشم وإعادة جسمها لطبيعته، كما عبرت عن ندمها الكامل بشأن هذا الأمر. تزوج المغني مارك أنتوني من المغنية الشهيرة جينيفر لوبيز، وكان يضع أنتوني اسمها وشماً على ذراعه، وبعد انفصالهما قرر تغطية الوشم الذي يحمل اسم طليقته بوشوم أخرى للتخلص من الاسم. قررت عريضة الأزياء والمغنية والممثلة كايلي أوزبورن إزالة وشوم جسدها، وشاركت التجربة المؤلمة عبر الإنستغرام، وأزالت عدة وشوم مثل الأجنحة الحمراء وعبارة كانت ترمز بها لوالدتها وقلباً أحمر رمزاً لشقيقها، لكن لم تصرح بأسباب اتخاذ القرار.